مباشر من استوديو دوزام. أما الجمهور فقد تجاوب معها بشكل كبير. عادي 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 تشغلني تشغلني بحبك، عادي عادي تجرحني تجرحني بهواك. دايما يشتغلوا على حالهم، ما ينغروا، لأنه الغرور ما منيح أبدا. دايما اللي بينغر بيفشل، ولازم نعرف نحن شو بدنا لنعرف كيف نوصل صح.